بسم الله الرحمن الرحيم. الدستور الإلهي. الحمد لله الذي أنزل الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه بلسان عربي مبين، ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي. يا أحبائي وزملائي، إني أتوق وأشتاق إلى موضوع هام في هذا المجلس المبارك الذي يكون محببا لدى البشرية كلها، وهو الحديث عن الدستور الإلهي الذي أنزل من فوق 7 سماوات. فأرجو منكم الالتفات والاستماع يا أيها المستمعون الكرام. إن القرآن الكريم هو الكتاب المقدس الذي لا يأتيه الباطل، إنه تنزيل من حكيم مجيد، تنزيل من رب العالمين، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير، كتاب مبارك ليدبروا آياته، كتاب لا ريب فيه، كتاب لا يمسه إلا المطهرون، كتاب يقص علينا أحسن القصص، كتاب يهدي للتي هي أقوى، كتاب بشرى للمؤمنين وغيظ للكافرين، كتاب أتقن وأحكم، كتاب أشمل وأكمل. يا إخواني، إنه معجز في كل شيء، معجز في ظاهره وباطنه، معجز في ألفاظه وحروفه، معجز في مداته وغناته، معجز في تصاريفه ومشتقاته، معجز في تراكيبه وتنظيماته، معجز في حقائقه ودقائقه، معجز في طراوته وطلاوته، معجز في غنائه ورناته، معجز في مقاصده ومطالبه، معجز في بيانه وأسلوبه، معجز في فصاحته وبلاغته، معجز في قوانينه وتعليمه، معجز في أوامره ونواهيه، معجز في تأثيره ونفوذه، معجز في غلبته وسيطرته. إنه معجزة كبرى، معجزة حية، معجزة باقية خالدة، معجزة سافرة باهرة، معجزة لا تفند أبد الدهر، معجزة أعجزت فسحاء الإنسانية وبلغاءها وحكماءها عن معارضتها، معجزة أعجزت فسحاء الإنسانية وبلغاءها وحكماءها عن معارضتها، معجزة زادت المؤمنين إيمانا وزادت المشركين رجسا، معجزة أنجحت وبلغت الذين آمنوا بها إلى مرامي عالية من الوجاهة والرياسة ومن السعادة والهناء، وأهلكت الذين خالفوها وعارضوها إهلاكا تاما، فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. إنها معجزة أبدية على هذا الوجه من الأرض، فإنها تتحدى تحديا سافرا، تحديا فاخرا، تحديا يشوي المخالفين ويقطع دابر العاندين. فإنها تقول: هل يوجد فيكم رئيس من الرؤساء وكبير من الكبراء وحكيم من الحكماء وعليم من العلماء وفصيح من الفصحاء وبليغ من البلغاء وخبير من الخبراء الذي يعارضني ويقابلني؟ فالإنسانية كلها أمام هذا التحدي متحيرة مشهودة، خرس لسانها وأقفل فمها أقفالا ثقيلة. انظروا إلى تحديها كيف تتحدى. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. إنها تسفل فتقول: قل فأتوا بسورة مثله بل ائتوا بحديث مثله. يا إخواني، هذه معجزة إلهية التي أنزلت على رسولنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم،
إنها نزلت بلسان عربي مبين. إنها أحدثت انقلابا عظيما فبددت الظلمات والجهالات ونورت الآفاق والأنفس ووضأت القلوب والنفوس. إنها أثرت تأثيرا كبيرا، تأثيرا مدهشا، تأثيرا آفاقيا شاملا، تأثيرا محيرا، تأثيرا بلغ إلى آخر الكمال وبلغ إلى آخر الحد، تأثيرا يعجز عن بيانه أقلام الكتاب والمصنفين، تأثيرا يعجز عن سرده خطب الخطباء والفصحاء. إنها أثرت في ناحية من نواحي الحياة كلها وفي طبقة من طبقات الإنسانية كلها وفي عصر من عصورها وزمن من أزمانها. وكفاك بفهم تأثيرها مقال الوليد الذي رواه ابن عباس، إنه يقول أن الوليد بن المغيرة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقرأ عليه القرآن فكأنه رق له، فبلغ ذلك أبا جهل فأتاه فقال له: قل فيه قولا يبلغ قومك أنك منكر له وكاره، فاسمع ماذا أجاب. إنه قال: ماذا أقول؟ فوالله ما فيكم رجل أعلم بالشعر مني، لا برجزه ولا بقصيده ولا بأشعار الجن، والله ما يشبه الذي يقوله شيئا من هذا، والله إن لقوله الذي يقول لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإنه لمثمر أعلاه مغدق أسفله، وإنه ليعلو وما يعلى عليه، وإنه ليحتم ما تحته. يا إخواني، هذه المعجزة تحثنا على التفكر والتدبر، تحثنا على التعقل والتجسس، ويفتح لنا أبواب العلم والمعرفة، أبواب الرشد والهداية، أبواب الفلاح والنجاح، أبواب التفقه والتبصر، أبواب العظة والنصائح، فإنها تدعونا في كل وقت وفي كل حال إلى المراشد العالية الفائقة وإلى التعاليم الأبدية السرمدية التي تكون ضامنة للفلاح والنجاح. فنوروا قلوبكم وزينوا بواطنكم ودواخلكم بهذه المعجزة الباهرة، واعتنقوها اعتناقا حقيقا لتكون لكم الخلافة في الأرض والوارثة في جنات النعيم وهم فيها خالدون. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى.